السلام عليكم متابعي قناة Cuisine سميرة، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي كلشي كيبغيها، وانا شخصيا عائلتي كيفضلوها وديما كيطلبوني نصايبها لهم. هي الدجاج بالروز. يلا تشوفوا معايا المقادير وطريقه التحضير. عندي هنايا نص دجاجه، عندي هنايا بصله محكوكه، فينا العطريه، معلقه ديال السكينجبير، معلقه ديال الخرقوم، نص معلقه ديال الابزار، نص معلقه ديال القزبر مطحون، ونص معلقه ديال الملحة. الملحة على حساب الذوق. عندي هنايا نص حامضه مصيره مقطعه، معلقه صغيرة ديال المونطال، جوج فصوص ديال الثومه والقزبر. القزبر انا كان عندي في المجمد، وكاس الهرب الزيت. غندير كاس ديال الماء، غنشعلو على هادشي البوطه ونقليوه واحد شوية، وديك الساعة نرجعو نتلاقاو. دابا من بعد ما قلينا الدجاج، قليناه في داك الشرموله، دابا غادي نمرقوه جهد ما يطيب الدجاج، وغنتلاقاو باش نلوحو الروز في هذا المرق اللي غيبقى لنا هنايا. الروز نقيته وغادي نغسلو، منين غادي يطيب الدجاج ديك الساعة غنتلاقاو باش نضيفوه ونقول لكم شنو ندير معاه. عندي انا هنايا بالنسبة ليا درت نص كيلو د الروز. المهم الروز كيبقى على حسب عدد افراد الاسرة. دابا من بعد ما طاب الدجاج ديالنا حيدته، غادي نحطو على جنب. عندي هنايا الروز غسلته. هنا المرق اللي بقى لي زدت عليه الماء باش نحصل على double القياس ديال الروز، وزدت عليه شوية ديال المعدنوس. صافي نضيفو دابا هذا الروز. دابا غنسد على الطنجره كوكوط وغندير عافية مهيله وغنخليوه 20 دقيقة. دابا طاب الروز ديالنا، طاب الروز ما شاء الله على طريقه سميرة Cuisine. ها حنا لاله مولاتي الروز ديالنا هو طاب. شوفوا تبارك الله كيف كيجي الحبات مفسخين، حبه حدا اختها ما كيجيش معجن. عطيناه العافية مهيله، طيبناه على المهل وكياخذ وقته، ما كياخذش الوقت بزاف. هذا الطريقة هذه كتخلي الروز يوجد لك دغيا بلا ما عاد فور ودير الكسكاس. هذا ديك المريقه اللي كنطيبوا فيها الدجاج، كنحيدوا الدجاج وكنديروا الروز ديالنا. اللي تحلي على الروز ديالك ما تخليش حتى المرحلة اللي تلقايه نشف كاع، يعني يشرب الماء ديالو كاع. خليه واحد شوية مازال فيه شوية ديال المريقه وطفي عليه، كيزيد يشرب داك المريقه وما كيتعجنش وكيجي مفسخ. هذا هو الطبق ديالنا ديال اليوم، الروز بالدجاج على طريقه سميرة Cuisine. نتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم تعجبكم الوصفة وتطبقوها. وصفه سهلة دغيا كيوجد وكيجيو الحبات مفسخين، كيجيش الروز معجن. هانتوما كي كتشوفوا الحبات ديالو فرزين. انا استخدمت هنايا الروز glacé ولكن الاسمر ماشي الابيض. وبصحه والراحة.